السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو اي كوميرس و بي اش بي و ماي اس كيو ال. في الجزء السابق كنا سالينا قلنا مع الفرونت اند، وفي هذا الجزء هذا غادي نبداو في الجزء الخاص بالادمين. فحيت في داك البروجي القديم ما كنتش درت الادمين، فكان غلط، ماشي غلط غير هو كنت غادي نديرو، ولكن اللي بقيت واخا حتى يعني نسيت، حتى مشات لي من بالي، وحتى صافي، وحتى مشى لي كلشي. اصلا انا هاد 2020 دخلت عليا غير بالغرق، مشاو لي بزاف ديال البروجي اللي كانوا عندي هنايا، كان مشى لي واحد الديسك دير مشى فيه كلشي. المهم عندنا غرض هادي غير هضره، فغادي ندوزو نزيدو واحد الدوسي نسميوه ادمين. هاد الادمين هذا غادي تكون عندنا فيه لاباج اللي هي داشبورد، مازال عندنا دي باج اخرين دابا، غير غادي نقولو بسم الله داشبورد. الداشبورد هادي غادي يكون فيها غير واحد بحال المنيو، غيكونوا فيها جوج ديال غادي يكونوا فيها جوج ديال الكاردز اللي كيديو، وحده كتدي البروداكتس وحده كتدي البروداكتس، وحده كتدي الاخر الاوردرز. فغادي نزيدو بعدا السكريبتو ديالنا اش تعمل في انتظار ما ندخلو مباشرة في اضافة الكود بي اش بي. كان بزاف اللعيبات كنت غادي نصاوبهم، كنت داير هاد 2020 زعما، كنت باغي نبدل كاع، كنت باغي ندخل في نديرو شويه ديال الاي اس بي دوت نيت، نديرو ندير الحوايج اللي ما درتهمش شحال هادي، بحال سي بلاس بلاس، بحال شي لعيبات اخرين. ساعه ما كاينش اخويا، انت كتشوف مع الدخله مع 2020 مشينا سافرنا جينا لقينا الديسك ديال مشى لنا شويه باش بدينا كنكدا، جا المرض سدو علينا، بقينا مشدودين، صافي وحنا نتبلوكاو. المهم هاد 2020 راه ماشي مزيان. اوكي، فدابا زدنا سيدي هاد الكارد هادي، قلنا غيكونوا عندنا جوج ديال لي كارد. الاولى عندها واحد الكولور احمر، ولا غادي يكونوا بساطين فيهم غير دي ليان صافي. ممكن انك نتا تموديفي ودير الطريقه اللي المهم اللي كتشوفها مخرجك. تيني دير الى ما بالك هادشي ما مخرجكش، دير اللي مخرجك، دير داليا ولا دير الستيل ديالك. وغادي نديرو واحد الارشيف. هاد الارشيف هذا نعطيوه، لا نعطيوه والو، خليوه هكداك. المهم غادي يصيفطنا البرودوي، فمن بعد غادي نزيدو لاباج اللي هي بروداكت. غادي يدينا الايكو بيز URL بيز، وهنايا بروداكت. وغادي نجي لهنايا نزيدو له واحد شويه ديال ستيل CSS، فنعطيوه واحد ستايل اللي غادي نعطيولو هو غادي نعطيولو تكست ديكوريشن نون، وغادي نعطيولو نعم السيدي الكالر وايت، وغادي نعطيولو سيدي الفونت ويت بولد، بولد. وهنايا غادي نديرو برودوي هكذا. وغادي نعاودو نجيو لهنا، غادي نكوبي هادشي عاوتاني، لا غادي نكوبي هاد الكارت كاملة، ولا غادي نكوبي هادي كاملة، حيت غيكونو عندي جوج، وحدة ديال البروداكتس وحدة ديال الاوردرز. الاخرى عاوتاني غادي نديوها، غادي تدينا الاوردرز. ممكن نتايا حقا زيد اليوزرز والكاتيجوريز، حيت هادوك ما غاديش نزيدوهم انا، غادي نخليهم لك تزيدوهم نتا اليوزرز والكاتيجوريز. فزيدهم راسك، هذاك تتعلم دير لحد تصاوب الحوايج راسك فهمتي. الا بغيتي تتعلم، ما بغيتيش تتعلم اخويا، هو كوبي وهزو عندك خدم به. المهم غادي نمشيو سيدي للنافبار. هنايا عندنا لو كونت، هنا غادي نزيدو، يعني الا كان غادي نزيدوه، خصنا نزيدو حتى الا كان ماشي مشكل. المهم دابا غادي نزيدوه هنايا، نقدروا نزيدوه
نحيدو هادي كاع. نقدروا نزيدو هنايا واحد ال اي اللي كتدينا للادمين، حتى من بعد غادي نزيدو لها الكود ديالها باش نتيستاو الا كان اللي مكونيكتي ادمين او لا ماشي ادمين. عاد يتافيشا هاد لو ليان هذا. دابا غادي نديرو ادمين اللي غادي يدينا للداشبورد. نجيو هنا غادي نزيدو الداشبورد. فدابا الا جينا درنا اكتواليزي هنايا، فغادي نلقاو الادمين عندنا تزادت. الا مشينا لها غنمشيو للداشبورد. هنايا باج انتروفابل حيت مازال ما زدتهاش في الاندكس. فغادي نمشي خاصني بعدا نكون مكونيكتي كادمين، داكشي علاش ما خلاتنيش نمشي. نسيت حيت راني دايرها هنايا index.php، راني داير بانه خصني نكون مكونيكتي كادمين. وحقا صافي حنا ماشي مشكل نقدروا نتكونيكتاو كادمين، ماشي مشكل حيت راه ديجا عندي هنايا في كيسميتو في الطابل يوزرز. ماشي مشكل غنتكونيكتاو غادي يطلع لنا. غادي تجي غير للطابل يوزرز اي حساب عندك تما. المهم انت اللي بغيتي ديرو ادمين غادي تزيد له هنايا في الادمين غتزيد له واحد. راه عندي انا واحد الحساب هذا فيه واحد هو اللي غنتكونيكطاو به. الصمادي 1 2 ياك 1 2 1 2 3 والمود باس ديالو وغادي نتكونيكطاو. فدابا اون فوا غادي نتكونيكطا الا مشيت للادمين هنايا غادي يخليني ندوز. هو الداشبورد. لا ما خلانيش ندوز. باج انتروفابل ميمكنش اخايا. غادي نهبطو للاندكس هنايا. هي الداشبورد هي هادي هي الداشبورد. راني داير انا التيست هنايا if is set admin and admin كيساوي ناترو. غادي نديوه لهنا لاباج. هنايا كيقولك باج هنايا يعني ما كنريكيبيروش الادمين. ميمكنش اخويا. واخا غادي نمشيو للاخر. غادي نمشيو للهوم. هنايا في الهوم غنشوفو السيسيون شنو عندنا فيها باش نعرفو واش عندنا الادمين ولا ما عندناش. السيسيون فين هي السيسيون. غادي نديرو السيسيون افيشيو غير السيسيون حنايا كاع. نديرو برانت ار سيسيون برانت ار هكذا سيسيون افيشيو غير السيسيون. نديرو هكذا بوان فيرغول. فغادي نجيو نديرو اكتواليزي هنايا. نديرو اكتواليزي في الهوم. فهي عندي لوج دي يوزر نيم. هي ادمين كيساوي 1. فهمتي كاين ادمين كيساوي 1 ولكنني ما عرفتش علاش فاش كنكليكيو هنايا كيدينا للداشبورد. حيت هي ادمين. لا داشبورد ماشي ادمين. داشبورد ما عرفتش علاش. ما عرفتش فين كاين الاشكاليه صديقي العزيز. المهم غادي نشوفو نديرو شي طريقه اخرى مؤقتا. غادي نديرو واحد الطريقه مؤقته على ما نساليو الاخر ديالنا وصافي. غادي نحيدو هاد لو تيست هذا اللي كاين هنايا ثاني. نحيدو هذا وغادي نحيدو حتى هذا. نحيدو مؤقتا بلاتي نحيدوه شي خطره غير نكومونطيو. لا بلاتي نردو هذا كومونطيو هذاك البارتي. غنكومونطيو هاد البارتي هادي ونخليو دابا حيت حنا ضروري ما خصنا ندخلو للادمين. فانت دابا كتشوف اوردرز وبرودوي. من بعد غادي نرجعو لهاد القضيه نريقلوها ديال علاش انه ما ديال التيست بانه حتى يكون مكونيكتي. عاد نافيشيو هنايا بلاصه دينجر نقدروا نديرو برايمري. وهاد الكارد هادي نعطيوها اش3 ما نعطيوهاش ديف باش تبان الكتابه شويه كبيره. وهنا نفس الشيء اش3 هيدر 3. هنايا غنديرو اكتواليزي. فدابا هكذا احسن. دابا الا كليكت على برودوي غيديني للبرودوي. ايوا مازال لاباج بروداكتس ما كايناش. نفس الشيء بالنسبه للاوردرز ما كايناش. فغادي نبداو بعدا بالاوردرز عاد ندوزو نشوفو لاباج الاخرى اللي هي برودوي حيت هذيك برودوي فيها الخدمه. نبداو بعدا بالاوردرز وعاد نشوفو الاخر لاباج الاخرى ديال البروداكت. فالاوردرز هي هادي. دابا الاوردر شنو فيها غادي نافيشيو فيها غير لي كوموند اللي عندنا في لاباز دو دوني. وقبل ما
ما نزيدو لي كوموند ديالنا قبل ما نافيشيهم. بعدا خصنا نزيدو الفونكسيون اللي غادي نريكوبيريو بها كاع الاوردرز. هذاك الشيء راه سهل وبسيط جدا، يعني راه سبق ودرناه من قبل، غير غادي نعاودو نخدمو بنفس الشيء. فغادي نجيو للكونترولر هنايا، عندي برودكت كونترولر، فغادي نهز نفس هاد get all products، غادي نهزها وغادي نجي الاوردرز هنايا. لا هادي فين هي هاديك، فين هو هاديك اللعيبه، ماشي مشكل، يلاه غيسير نديرو هنايا. غادي نحيدو هاد لابارتي هادي هي. شنو هذاك العجب هذاك، فين مشى هذا؟ حنا مشينا لهنا هو ما عرف فين مشى هذاك. شنو هاد العجب هذا؟ حيد علينا هادشي من هنا. قلنا غادي نديرو دابا get all orders، هكذا غادي نجيو لهنايا نديرو get all orders، وهنايا غادي نخدمو بأوردر، غادي نديرو get all، وهنايا orders، وهنايا orders. فدابا يعني عندي كاع الاوردرز راني ريكوبيريتهم جبتهم. عندي نعم سيدي. دابا غادي نمشي خصني عاوتاني نزيد في الموديل، هاد الفونكسيون هاد اللي زدنا خصنا نزيدوها حتى في الموديل هنايا. فغادي نريكوبيري هنايا عاوتاني هاد get all، غادي نجيبها، وهنايا عندي فين هو الموديل هذا اوردرز، غادي نزيد فيه لا موديل اللي هو اوردر. فين هو الموديل اللي هو اوردر؟ ها هو هذا. غادي نجيو لهنايا، غادي نديرو هادي، وغادي نكوبي هادي هنايا select all from orders. هنا غنكزيكوتي، غنصيفط كلشي صافي. هادشي اللي كاين، غادي نبدلو غير السميه ديال لاروكات. وهنايا في الاوردرز غادي نديرو نفس داكشي اللي كنا درنا ديجا في الهوم. في الهوم ما عندناش شي طابلو، ولكن غادي نخدمو بنفس الطريقه. حيدو هادي، غنجيبوها غنديروها هنايا في الاوردرز. وهنايا هادي ما عندي انا ما ندير بهادشي، هنايا ما عندي ما ندير بهادشي. فهو خصني بعدا نتيستي الا كان ليوتيليزاتور ادمين هادي، يعني ممكن اننا نافيشيو اليوزرز فهمتي، ولا عاد ممكن اننا نافيشيو الاوردرز. فغادي نديرو، فهو هذا التيست ما عرفتش علاش انه ما كانش قبيلات. هو هذاك التيست الا كان عندنا is set admin، ولكن عرفت المشكل فين كاين. صافي غادي نعاود نرجع لداك النافبار. فين هي النافبار؟ عاد عرفت المشكل فين كاين. فين هي داك لا ماشي النافبار، في الاندكس. فهنايا غنشوف بعدا بلاتي نتاكد. ها فين كاين المشكل. حيت ملي كدير تريبل كتيستي بالتريبل، حيت انا دابا ولفت في الجافا سكريبت كنتيستي بثلاثه ديال الاخر كيتيستي بالتيب ولا فالور. فهنايا غيتيستي غير لا فالور، حيت التيب ديال الادمين ماشي بوليان. فهنايا راه هذا سترينغ، يعني في السيسون كيكون سترينغ فهمتي، ماشي بوليان. داكشي علاش هو ما عطاناش، فكيتيستي على التيب وكيعطينا ايرور. فغادي نكوبيو هادي حيت غادي نخدمو بها حتى في داك لاباج ديال الاوردرز. فإلا جينا دابا غادي نديرو اكتواليزي، راه غيعطينا اكتواليزي حنا في الاوردرز. الا مشينا للادمين حنا في الداشبورد شتي، دابا غادي يعطينا. الا درنا الاوردرز حنا في الاوردرز. فهذا هو المشكل فين كاين. انا كنت داير 3 حيت ولفت انا دابا بالجافا سكريبت اون فوا كنتيستي على 3 تيستي بالتيب والاخر. فداك الشيء علاش. المهم عندنا غرض، حنا حلينا المشكل. دابا غادي نجيو لهنايا نفس الشيء غادي نديروه، يعني حتى يكون عندنا الادمين ديجا كاين، عاد غادي نافيشيو الاوردرز. فما كانش عندنا وبغى شي واحد يدخل لنا للاوردرز وهو ماشي ادمين، فغادي نعاودو نديرو له الريدايركت. غادي نعاودو نصيفطوه منين جا، صيفطوه للهوم. فهنايا حنا عندنا هنايا الداتا، هنا ماشي برودكت كنترولر، غادي نديرو اوردرز كنترولر. وهنايا get all orders، هاهي orders. وهنايا غادي نديرو اوردرز، هنايا هي اوردرز صافي. وغادي نزيدو التيبل ديالنا فين غادي نافيشيو كلشي. دابا غادي نزيدو الكونتينر، ومن بعد من الكونتينر عندنا. فدابا راه خصك تكون حتى اللعيبات هادو، راه كلشي كيتعاود، إعادة فيها الإفادة.
غادي نزيدو سيدي الكول تيري ام تي تيري 10 ام اكس اوطو. غادي نجيو غادي نزيدو عاوتاني هنايا ام اكس اوطو، هنايا الكارد نعطيوها بيجي لايتس والبادين تريفان. هاد بوتستراب كنت كنخدم به الوقيته اللي حيت انا اصلا الديزاين ما عنديش معاه، انا في الديزاين يلاه قاضي الغرض، وشحال هادي كنت ما عنديش مع الديزاين، فلقيت هاد بوتستراب لقيتو مخرجني. دابا في التالي هذا فما بقاش مخرجني حيت شويه الديزاين شويه. دابا الامور طورت، دابا بانوا بزاف ديال اللعيبات وبانوا عاوتاني دي فريم ورك اساس اللي هما فيهم حوايج جدادين بحال التايل ويند ولا الماتيريال وي، وكاين بزاف د اللعيبات اللي بانوا جدادين. هاد بوتستراب مازال في بلاصتو كاع، يعني راني دابا كندير شويه ديال المجهودات باش غادي نبدل هاد البوتستراب، ما غاديش نبقى نخدم به. فعندنا الكوموند، عندنا السميه ديال السيد اللي دار الكوموند، البرودوي، الكونتيتي، وعندنا البري، وعندنا الطوطال. حيت صافي هاد بوتستراب فهما ما كيزيدوش شي لعيبات اللي جدادين، يلاه كيزيدو داكشي، ولا بالعكس تطور دابا وتولي كتولي الا بغيتي تبقى دائما نمبر 1. ما هكذا شويه القضيه بالطريقه هادي، شويه القضيه ثقيله جدا. المهم عندنا غرض نرجعو للموضوع ديالنا اللي هو لافيشاج ديال الاوردرز. فبالنسبه للاوردرز غادي نديروها كما درنا من قبل، ما كاينش شي حاجه اللي جديده جدا في هادشي، هذا ديجا درناه سابقا. غادي نديرو PHP نسدو، غادي نخدمو فور ايتش. عندنا فور ايتش سيدي، فور ايتش هي فور ايتش اوردرز as order. غادي نديرو هنايا واحد دو بوان، وهنايا لتحت غادي نجيو نديرو الاند فور ايتش. اند فور ايتش هي هادي هي نديرو هنايا اند فور ايتش نجيو نديرو هنايا، وهنايا غادي نافيشيو، هنايا غادي نجيو نافيشيو عاوتاني، نبداو نافيشيو في لي دوني ديالنا. اول حاجه غادي نديرو ايكو اوردر. شنو عندنا؟ الفول نيم هو الاول ياك، عندنا سيدي الاوردر فول نيم. بالنسبه لا سوبريسيون هادي انا غادي نديرها في البروداكت هادي، وممكن انك ديرها حتى هنا الا بغيتي تسوبريمي لي كوموند اللي ديجا دازو. هنا بروداكت، وهنايا كونتيتي، وغادي نزيدو البرايس. فعندي هنايا البرايس، وعندي هنايا توتال، وعندي هنايا دان حط فوقاش اكزيكوتات، فوقاش هاد الكوموند ندارت. فدابا الا جينا ودرنا اكتواليزي، فهما الاوردرز ديالي هما هادو، عندي جو سامع دي شوسير نوار طق. فالاوردرز هما هادو. تقدر الا بغيتي تجي دير شي تايتل هنا الفوق، يعني من بعد هاد الكول ام دير واحد الاشتري، ودير مثلا تكست سنتر، ولا بلا ما نديروه في السنتر نديرو له غير الفونت ويت بولد هنايا، وغادي نديرو له اوردرز، ولا ماشي اوردرز، كوموند، دي كوموند. فغادي نجيو ندير اكتواليزي، فهنايا هما عندي كوموند، نقدرو نديروهم داخل التيبل كاع، نديروهم هنايا داخل التيبل باش يجينا في لاطابل الداخل. كاين واحد اللعيبه واقيلا واحد الطاغ ولا سميتها تيبل كابشن ولا شي حاجه بحال هكذا، الا بقيت عاقل انا حيت كنسى. فهي هنايا كوموند عندي، وهنايا لتحت هما لي كوموند اللي كاينين. دابا غادي ندوزو في الجزء القادم، ندوزو الجزء المهم
اللي هو الجزء الخاص بالبرودوي، فين غنافيشيو لي برودوي ديالنا، نزيدو برودوي، نموديفيو برودوي ونسوبريميو برودوي. فغادي نوقف هنا. جيم، بارطاجي، تابونا في لاشين. اول مره كتشوفنا مرحبا، ما تنساش تابونا ونشوفو في الجزء القادم.